السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير وقتها بصحة دايما يا حلوين. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض كيكة شوكولاتة غرقانة صوص شوكولاتة وعليها كمان شوكولاتة بيضة من فوق. طعمها في منتهى الجمال بجد. هتحسوا كده ان انتوا بتاكلوا حاجة، مش هقول زي الجاهزة بس احلى من الجاهزة، مع انها بسيطة قوي. حاجة كده ما بين الكيك وما بين الجاتو، بس في صورة بسيطة واقتصادية جدا. وطعمها انا واثقة ان شاء الله انتوا لما تجربوها هتبقوا دايما عايزين تعملوها، مش هتبطلوا. الوصفة بتاعتنا النهاردة سهلة وبسيطة قوي. هتعملوا الكيك بتاعكم اسفنجي، مفيش فيه خرام واسعة ولا اي حاجة خالص. لو انتوا لسه مبتدئين تقدروا تدخلوا المطبخ وتطلعوها زي ما انتوا شايفين كده. تابعوا معايا الفيديو للاخر. لو انتوا لسه اول مرة تشوفوني، انا اسمي فريدة. اعملوا لايك واشتراك ويلا بينا على طول على الفيديو. في بولة وتكون عميقة هنزل عندي ب3 حبات من البيض، ومهم قوي ان هم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. وعليهم هنزل ب6 نقطات مثلا كده من الفانيليا سايلة. لو هتستعملوا فانيليا بودر اللي هي الظرف الصغيرة دي، هتستعملوا 3 تظرف من الفانيليا البودر. تمام. هنا معايا كوباية من السكر الابيض وزنها بالجرام 200 جرام. انزل عليهم بنص كوبايه من اللبن. اللبن ده عندي يا جماعه كان كنت عامله لاولادي لبن بالشوكولاته، فاتبقى عندي اللبن بالشوكولاته ده، فما حبيتش ان انا ارميه. لكن لو عندكم لبن عادي ابيض مفيش مشكله خالص، تمام. لكن انا ما حبيتش ان انا ارمي ده. تمام كده يا حلوين. نزلت عندي بنص كوبايه من الزيت. استعملوا زيت يكون نوع حلو عشان ما يديش ريحه مش كويسه للكيك بتاعنا. يعني تأكدوا ان كل ما انتوا استعملتوا مكونات تكون نظيفة مثلا، فهتديكوا نتيجة حلوة قوي يا جماعة. هقلب كل المكونات دي كده بالمضرب اليدوي لحد لما كل حاجة تدوب، السكر يدوب ويكونوا قوامهم كده قوام خليط واحد يا جماعة. طيب ممكن تعملوا في الخلاط وممكن تعملوا بالمضرب الكهربائي، بس عاوزه اقول لكم الكيكه دي اسهل من السهوله، يعني مش محتاجه ان انتوا تعكوا حاجات كتير. مضرب يدوي هيبقى كفيل ان هو يطلع معاكم كيكه حلوه قوي. بس اول خطوه لازم تعملوها عشان الكيكه تبقى كويسه، ان انتوا تخفقوا المواد السائله دي كويس، يعني خدوا فيها حقها يا جماعه. ده اللي بيخلي معانا كل حاجه طالعه مظبوطه. بطول في الخطوة دي عادي لحد لما اتأكد ان كل حاجة ذابت بشكل كويس، لان لما بحط الدقيق بعد كده والكاكاو مش هخفق كتير عشان ما يدخلش فيهم هوا. فعشان كده بقول لكم خدوا وقتكم في الخطوة دي بحيث ان السكر يدوب، عشان ما يعملش عندي وش ملزق او طبقة مقرمشة من تحت او من فوق. تمام، فركزوا فيها. هنا معايا كوباية ونص من الدقيق الفاخر او دقيق متعدد الاستعمال، وزنهم بالجرام 190 جرام. لازم اعديهم على منخل يا جماعة او مصفى، لازم انخلهم عشان لو فيهم اي حاجة مش مرغوب فيها. وكمان حتى لو الدقيق احنا ضامنين مثلا نظافته، ده بيفرق معانا قوي في هشاشة الكيكة بتاعتنا بعد التسوية. تمام. الدقيق والشوكولاتة بيكون فيهم حبيبات كده ما بتفكش بسهولة، يعني من غير ما ندخل. تمام. فحاولوا ان انتوا تدخلوا الشوكولاته بتاعتكم والدقيق والقطع دي او الكويريات دي بمعلقه مثلا او ظهر الاستاتيولا بتاعتكم او اي حاجه. حاولوا ان انتوا تضغطوا عليها كده، هتفك معاكم بسرعه. لكن لو نزلتوه كده من غير نخل هيبقى صعب ان هي تفك معاكم في الخليط السائل. وطبعا ضفت كمان معلقه كبيره من البيكنج باودر. بخفق بقى الدقيق والشوكولاته والبيكنج باودر مع المواد السائله، ومش بطول في الخطوه دي. يعني اول ما الدقيق والشوكولاته الكاكاو يعني والبيكنج باودر يختلطوا بالخليط السائل ويتشربوه، بوقف على طول. مش عاوزين نفضل نخفق كتير، لانه هينتج عن ده انه يدخل كميه هواء كتير قوي جوه الكيك وتعمل معانا اخرام واسعه. تمام. عشان يطلع معاكم كيك اسفنجي اخرامه ضيقه خالص زي ما انتوا شفتوا كده في اول الفيديو. ما تبالغوش في خلط الدقيق مع المواد السائله، مجرد ما يتشربوا وقفوا على طول. ده هنا القالب اللي انا هسوي فيه الكيك بتاعنا، يعني قالب مفرغ كده من الداخل. ممكن تسووا الكيك بتاعكم في صينيه مدوره عاديه مقاس 26 يا جماعه، وهيبقى ارتفاعها حلو قوي. وممكن القالب اللي هو بتاع التوست بتاع العيش ده، وممكن كمان في صينيه مستطيله او مربعه، يعني المتاح عندكم ده او ده مفيش مشكله. انا بس كنت حابه ان انا اعمل شكل مختلف شويه. دهنها كده معلقه صغيره خالص من السمنه او الزيت او الزبده. بدهن كده القاع والجناب كمان.
خليها تاخد لون حلو، شكلها بيكون حلو وطعمها بيكون حلو يا جماعة، وفي نفس الوقت ما تكونش مقرمشة كده شوية من الجناب. ده ميزة السمنة، الزيت بيخليها مقرمشة شوية من الجناب. زي ما انتم شايفين كده المفروض ده يكون قوام الكيك اللي احنا عملناه مع بعض. باخده تاني تقليبة كده خفيفة خالص قبل ما بحطه في القالب بتاعي. تمام كده. في الوقت ده بقى بفتح الفرن بتاعي على درجة حرارة 180، رف اوسط يا جماعة. بلاش تسخنوا الفرن قوي قبل الكيك بفترة طويلة، لانه ده بيخلي الكيكة بتاعتنا ترتفع بسرعة من غير ما تستوي، وبعد ما بتطلع من الفرن بتهبط معانا على طول. عاوزة درجة الحرارة بتاع الفرن تكون وسط، الكيكة تستوى وترتفع كده واحدة واحدة، ما احناش مستعجلين عليها عشان تفضل هشة ومرتفعة. خلة خشبية بقى او عود سكينة او قصدي طرف سكينة او شوكة مثلا، وابدأوا اعملوا فيها خطوط كده. الخطوط دي ميزتها ان هي اي فقاعات هواء داخلية بتخرجها جوه. وبعد كده بديها ضغطتين برضو لو في اي هواء مطلعش من الخلة مثلا، يعني بتطلع كده على الوش فوق. وعلى طول بقى بقوم مدخلاها الفرن وبتطلع معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. عملت تشققات في النص، وده دليل ان هي مستوية تمام يا جماعة، يعني ما تقلقوش. وفي برضه سبب للموضوع التشقق اللي في النص ده، بيكون مثلا حجم القالب صغير شوية على كمية الكيك. تمام كده، لكن مفيش مشكلة خالص في الكيك نفسه. بجيب بقى طبق التقديم وبحطه كده على الصينية بتاعتي من فوق عشان اقلب عليها الكيك بتاعي. بس مهم ان انا ما اعملش الخطوة دي الا لما اتأكد ان الكيك بتاعي هدى شوية، يعني مش عاوزينه يكون ساخن واقوم قلبها على طول. شوفوا بقى الجمال، شوفوا شكل الكيكة عامل ازاي. شايفين الارتفاع بتاعها عالي ازاي. بجيب هنا بقى صوص الشوكولاتة الاقتصادي اللي احنا عملناه قبل كده مع بعض. هسيب لكم في الصندوق الوصف ان شاء الله يعني الرابط اللي احنا عملناه قبل كده بيه. طيب هو عبارة عن ايه يا فريدة؟ كوباية من السكر مع كوباية من الحليب مع نص كوباية من الزيت مع معلقتين كبار من الكاكاو الخام الاسباني، وبضرب كل دول مع بعض كده في الخلاط لحد لما بيتكون معايا صوص شوكولاتة بالقوام اللي انتوا شايفينه ده. بس كده، سهل جدا واقتصادي ومكوناته متوفرة تقريبا في كل بيت. بحط كمية من صوص الشوكولاتة كده في كيس حلواني وببدأ انزل بيها على شكل خطوط. هي كده كده بقى بتسيح كده وبتنزل في الطبق من تحت، وبتعمل شكل حلو قوي يا جماعة. ممكن تكتفوا على فكرة بالكيكة من غير تزيين، وممكن تكتفوا بس بالصوص الشوكولاتة اللي احنا حاطينه ده. ده او ده مفيش مشكلة خالص، هي كده كده الكيكة نفسها هشة واسفنجية زي ما قلتلكوا، وطعمها بجد في منتهى الجمال. بعد كده جبت مكعب من الشوكولاته البيضاء، سخنتها في حمام مائي، حطيت عليها معلقه كبيره من الزيت وحطيتها في كيس حلواني، وهبدا ان انا اعمل فوق صوص الشوكولاته خطوط كده من الشوكولاته البيضاء زي ما انتم شايفين كده بالظبط. شكلها وهم يا جماعه وشكلها حلو قوي. عاوزه اقول لكم بقى لما بتمسك شويه على الكيك بيبقى طعمها لذيذ قوي. عود خشبي بقى، وببدأ ان انا اعمل فيها كده اشكال او خطوط يعني رايحة راجعة، زي لما بنيجي نعمل مثلا تريليتشا او اي كيكات فيها تزيين وبنستعمل فيها الخلة بتاعتي، يعني خط راجع وخط رايح. تمام كده لحد لما يتعمل اللي هو الشكل اللي احنا عارفينه ده كلنا. لو مش حابين تعملوا الخطوط دي سيبوها كده زي ما انتم شايفين، كده او كده مفيش مشكلة خالص. الكيك بتاعنا يهدى بقى كده خالص. طبعا انا لما بحط الصوص بيكون الكيك بتاعنا بارد تماما. ممكن احطها شوية بعد ما احط الصوص، احطها مثلا نص ساعة في التلاجة كده، كل حاجة فيها تتماسك زيادة. تمام. وبعد كده بقطعها وبتطلع معايا قطع قمر متساوية من غير ما الكيك بتاعنا يكون مفرول او يتبهدل معانا. يعني كيك بجد رائع قوي يا جماعة. شوفوا بقى شكل الكيكة بتاعتنا عاملة ازاي. شايفين قطعة الكيك طالعة مظبوطة ازاي. الكيكة بتاعتنا هشة قوي، يعني زي ما الكتاب بيقول اسفنجية كده او اسفنجية كده. هحطها على طول بقى في طبق التقديم. وهنا بقى حبيت ان انا اعمل شرايح كده رفيعة شوية من الكيك بتاعنا، يعني برضو للولاد. شوفوا بقى الجمال، شوفوا شكلها حلو ازاي، وشوفوا رهيبة بجد. شوفوا مسامات الكيك ضيقة قد ايه، وباينة ان هي كيكة اسفنجية مش معجنة ولا اي حاجة، تسويتها مظبوطة وحلو قوي يا جماعة. شوفوا كمان لون الكيك، لون الشوكولاتة عامل ازاي، الصوص عامل طبقة خفيفة كده من فوق، طعمها في منتهى الجمال. بس كده خلاص الفيديو بتاعنا خلص.
اتمنى من كل قلبي وصفة النهاردة تكون عجبتكم، واتمنى كمان ان انتوا تقوموا حالا تجربوها. سهلة، مش هتاخد معاكم وقت خالص في التحضير. لو وصلتوا لحد هنا ولسه ما اشتركتوش في القناة، ضروري لازم تشتركوا عشان يوصلكوا اشعار باي وصفة جديدة انا بنزلها. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. مع السلامة يا حلوين.